سلام البنات، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. كيكم تفرجوا هذا الفيديو ان شاء الله كل واحد عزيز عليكم وانتم كامل تكونوا بخير. الله يرفع علينا هذا الوباء ويحفظ كامل الناس اللي عزاز علينا. بالنهار قبل ما يعملوا فيها الحجر كنت خرجت وطلعت للسي في تلمسان و juste وحبيت نعبيكم معايا. الساعة كي عملوا الحجر بقيت بيني وبين est-ce que نحط لكم la vidéo ولا لا، mais enfin décidé قلت لا معليش خليهم يحوسوا معايا. في لالاستي كاين بزاف صوالح عملوهم جدد على العام اللي فات. par exemple هاد ال train اللي زادوه تركب فيه en famille ولا براسك كما تحب، وعنده un point de départ وعنده يعمل دوره كبيرة ويعاود يردك للبلاصه اللي فين ركبت فيها. تجي تجيب حوسه كامل لالاستي. ال parc الداخل هذا اللي فاني نوريلكم ومن برا. donc في ال parc الداخل كاين des parties اللي فين يقدروا يقعدوا les familles تفطروا ولا تتعشاو ولا ça dépend كل واحد اسم يحب. انا نشوفوا باللي سييت نصوركم حساب لي نت parce que الناس كانوا قاعدين داخل. كاين الديكور يتبدل شباب بزاف، الديكور تقعد مرتاح surtout الهوا يكون شباب تاع الجبل وكامل. donc كاين ديكور هنا صحراوي à peu près، وكاين ديكور واحد اخر simple بصح الديكور تاعو شباب il est attirant باش تدخل وتقعد. donc en même temps كاين des parties للدراري الصغار فين يلعبوا، c'est-à-dire ال parking يجي بوحدو والبلاصه اللي فين تتمشى الناس بوحدها. c'est-à-dire وليداتك الصغار ما تخافش عليهم كي يكونوا يلعبوا ولا كي يكونوا يدوروا، كاين اللي يجيبوا معاهم même les vélos et tout. كاين تاني une partie فين يلعبوا يزلقوا كامل. وكاين هادو اللي هم عادة ما لونساوهمش. La partie اللي فيهم الماكلة فيهم تحب تتعشى ولا تفطر كما قلت لكم، وتنجم même كاين فين يبيعوا الصوالح الحلوين الدراري الصغار هذاك ما يحبوا كي يطلعوا. وهاد la partie هنا هما عاد كيحطوها جديدة، كانوا عاد كيبداو يعمروا فيها الساعة عملوا الحجر. كل واحد عنده هاد الخيمة تاعو يبريزونتي فيها الثقافة تاع تلمسان. من بعد كاين même des jeux spéciaux pour الدراري الصغار، كاين les voitures، وكاينه حاجة واحدة اخرى يعني شابه جات فايته الكروسه تاع العود بصح مزوقه شابه، كل واحد كان ب un modèle différent. كاين هاد le petit pont هنا تطلع فوق la partie تاع الماء، c'est-à-dire تقدر تشوف كامل le parc تاعك très très bien، malgré في الليل الغابة ما تبانلكش، بصح en face كاين ال manège وكاينه une autre partie، وهنا c'est اللي فاين يركبوا في ال train. سييت نوريلكم تاني la partie اللي فين يلعبوا الدراري الصغار، يعني ال manège spécial للدراري الصغار كان كبير لداخل وواسع، فيه différents types تاع les jouets وباش يلعبوا et tout. الا دخلوا bon courage باش تخرجوهم. كاين تاني une partie تاع الكبار، كاين 3 ولا 4 تاع les jeux الكبار هنا. surtout هادي c'est la partie 6D 6D كي تدخل les plutôt pardon 12D كي تدخل bon courage. انا وحده من الناس اللي يخافوا. en même temps في الجهة اللي فين كاين فيها تاع الدراري الصغار فين يلعبوا، كاينه واحد البلاصة تقدروا تاكلوا فيها الناس يجي في خاطرك les crêpes ولا. فهاد السخانه دائما نحبوا نخرجوا، نحبوا ندوروا، نحبوا نخرجوا وليداتنا شوية يستعونوا، نشوفوا باللي عندك un choix كبير فاش تلعب وليداتك. كاين تاني ال jeu تاعي préféré اللي كي نمشي sûr نلعبو اللي هو ال taponnage. نكون يميزو la majorité راهم كبار، mais كي توصل تما يجي في خاطرك تلعب، غير هذا يدخل في هذا بصح تجي في خاطرك تلعب. من بعد كي تخرج من ال parc كاينه une partie une piste كبيرة تجي en face l'hôtel Renaissance، وحاطين فيها الاشياء التقليدية تاع تلمسان. bon ماشي غير تاع تلمسان، كاين اللي ماجي من الصحراء ويبريزونتي السلعة تاعو، بصح en général نصيبوهم ناس هنا ساكنين في تلمسان. كاين اسم تشري وتاكل، كاين la partie تاع التليفيريك اللي تخدم des fois حتى لليل في la période تاع الحجر. je pense que بدلوا لها الوقت، بصح normalement كانت تخدم حتى je pense que حتى ال minuit. دروك كلشي راه مبلع الله غالب. كاين la partie اللي فيها تركب على تلمسان كاملة تشوفها كامل. هنا تنجم تطلع كامل الفوق وتشوف بصح كلشي راه مبلع كما راكم تشوفوا باش ايفيتيو العدوى وهاد الصوالح. Mais انا مشيت رقدت ووريت لكم à peu près كيفاش تشوفوا تلمسان في الليل، حراحه وحل جمال ما شاء الله. الناس تلمسان كامل يعرفوا la majorité في اللي يطلعوا ل la cité باش يريحوا. هاد la partie حتى هي كاين اللي يجيب وليداتو يلعب بلا ما يدخل لل parc لداخل، يقعد مع وليداتو غير هنا ويخليهم يلعبوا. Ça dépend كل واحد وكيفاش اسمي يجيب لوليداتو معاه يلعبوا. كاين اللي يلعبوا ال foot، كاين اللي يلعبوا les patins، كل واحد وكيفاش. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم فيديو تاع اليوم وعجبتكم التحويسه معايا. Donc ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد، و à la prochaine vidéo ان شاء الله.